السلام عليكم ورحمة الله أصدقاء القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم كيف ما قلت لكم راه غادي نصور لكم نحط لكم الفيديو ديال أول فيديو حطيت ديال السلعة اللي تقديت. المهم هاد السلعة هادي اللي كتشوفوا راه هي هادي، راه 1000 درهم، ومازال سلعة أخرى ما كنت ما صورتهاش. المهم راه السلعة هادي راه تقديتها غير ب 1000 درهم، هانتوما كتشوفوا اللهم بارك، راه اللهم بارك. بالنسبة للناس اللي كيقول لك لا راه 1000 درهم راه ما دير لي والو ولا هادي، راه بالعكس هي سلعة تبارك الله راه كلشي فيها، وحتى الزواق راه مزوقه. بالنسبة لبنادم خصو غير يعرف كيفاش يتقدى وصافي، اما راه موجود ما يدار، وخص الانسان تكون عنده زعامه وتكون عنده ديك الروح القتالية وتكون فيه motivation ديما، ما يكونش الانسان محطم ولا يجي شي واحد يقول لك لا داكشي راه قليل ما غاديش يخدم لك ولا هادي. بالعكس السلعة راها زوينة وفي نفس الوقت كتخدم حر ديال راسك، ما كتبقاش خدام عند عباد الله، كتخدم راسك براسك وكتولي عندك الحرية المالية ديالك. بلاص ما تخدم ب 100 درهم في النهار، نهار كامل 8 السوايع وانت كضرب تماره، تخدم غير مغرب وعشرة، غادي تخدم غير مغرب وعشرة، غادي تصور النهار ديالك. داك الخدمة اللي غادي تخدم 8 ديال السوايع ولا 10 السوايع ولا 12 ساعة راه تصورها غير في ساعتين. ولكن كيف ما قلت لكم خصك غير تكون ذكي وتعرف كيفاش تخدم، راه كلشي ساهل. الانسان خصو غير البدو هو اللي كيكون صعيب، ولكن الانسان يشجع راسو، ما تسناش شي واحد ينوض يشجعك يقول لك نوض يلا نمشيو نوريك فين غادي تتقدى ولا هادي. انت كدير الشجاعة في راسك، كتشجع راسك براسك، ما تسناش شي واحد انه ينوضك ولا بقاش يجي تسنى عباد الله. ما كاينش شي واحد اللي غادي يشجعك في هذا الوقت غير باش تكون عارف، وما كاينش شي واحد اللي غادي يمد لك اليد ديالو يقول لك يلاه نعطيك ولا نوريك ولا هادي. يكون على يقين.